تحدي اجرب الاطعام اليوم وانا عيوني مقبضه، ما تشوفون قدامكم. قبل ما فيديو لا تنسونا بال like والمتابعه، حسب لكم احنا شنو شعارنا، نريد نعيش. خش احكي. طبعا الفيديو صورته وفيديوهات قدامكم، بس شنو طار مسح، ما قدرت احفظها، فاخذنا مرة عده التحدي. خوش حكي خوش حكي. خليكم، خاف قواطي، خاف تقولون قدامكم. خليها هنا، خلي هذا هيك، خاف تقولون انت شايفها، ما خليها هنا. راح نبدا هيك بهالتحدي. شوف شباب، ما شوفوني هذا اخوان، راح اجرب اول ثاني نوع شنو هو. بسم الله الرحمن الرحيم. اخوان هذا لانجي، مو كله لانجي. اكتبوا لي بالتعليقات هذا صح، خوش حكي. اكتبوا التعليق الاول واحد بصفة صح او خطا. خوش حكي خوش حكي. نجي على الثاني. وين هذا الثاني حبايب، نجربه شنو هو. بسم الله. هاي صلبي كل يوم يشرب، اعرف 100%. قولوا لي الثاني صح ام غلط. خلينا هنا نجي ناخذ هذا. شوف هذا. بسم الله، يا الله، بسم الله الرحمن. هذا البيبسي 100%، محبوب الجماهير، هذا عشاق الجماهير. هذا بيبسي هذا. اذا هاي قولوا لي 3 صح وخطأ. ناخذ هذا. بسم الله. هذا 7، شو اسمه هذا السبراي، ما اعرف شنو. هذا الرابع هم غلط او غلط، اكتبوا لي بالتعليقات. خوش احكي خوش احكي. ايش خلينا نشوف هذا شباب، اخير واحد. هذا السفن اعتقد الكي، مو صحيح؟ هم اكتبوا الخامس خطا ام صح. خوش احكي خوش احكي. خلينا ناخذ هذا. هذا شوف فيه علاقي، انا ما اشوف اخوان. هسه فتحنا يعني. خوش احكي خوش احكي. لان كذا قدامكم مثل تشوفون، اكتبوا لي صح ام غلط، مثل رقم 5 صح ام غلط بالتعليقات. خوش احكي خوش احكي. ان شاء الله يكون فيديو التحدي اليوم، فلا تنسونا بال like والمتابعه. لكم اخوكم سعدون، قدروا التعب في مال الله.